بقوة الدولة. على قد لحافك مد رجليك، على قد قوتك خد اللي انت عايزه في المياه المحايدة. الداخلية كل اللي فيها ان هي سيطرة، فيها سيطرة كاملة. الإقليمية برضو كل اللي فيها ان هي فيها سيطرة كاملة وكمان تفتيش صحي. ماشي. عندك الرصيف القاري، سيطرة هنا بتكون سيطرة كاملة وبيكون فيها موارد بترول بقى، غاز طبيعي، حاجات زي كده. عندك ايه تاني؟ عندك المياه التكميلية، السيطرة هنا بتكون سيطرة مشروطة وبتفرضي فيها جمارك وبتعملي فيها أمن وحماية، مش صحي، لا أمن وحماية. عندك بعد كده المياه المحايدة، دي بتتسم معانا مشروطة برضه بس بقوة الدولة. بقوة الدولة، على قد لحافك مد رجليك، على قد قوتك خد اللي انت عايزه في المياه المحايدة، وغالبا بتكون موجودة معانا في المحيطات. عندك بعد المياه المحايدة أعالي البحار أو المياه الدولية، ودي بتكون منطقة مشاعة للجميع وبنشبهها بالنهر الدولي. ويعتبر مهمة بالنسبة للدولة الحبيسة سواء أعالي بحار أو نهر دولي. وبنشبهناها كمان خلي بالك بالتخوم أهو، أعالي البحار والتخوم علشان هما الاتنين مشاع للجميع، محدش بيفرض سيطرته عليها يعني.